شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. يقول الله: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين وأبشر بالفرج يا عبد الله. متى ما لزمت التسبيح والسجود فإن الله يبدل همك إلى سعادة وضيقك إلى سعة. أول هذه الأذكار والأدعية دعاء ذي النون. قال الله جل وعلا: وذي النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. هذه الدعوة ما دعا بها أحد إلا فرج الله همه، كما صح الخبر بذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله بعد أن ذكر ما قاله ذي النون قال: فاستجبنا له ونجيناه من الغم. وهذه الاستجابة وأن الله نجاه ليس خاصا بالأنبياء، قال: وكذلك ننجي المؤمنين. فإن هذا الدعاء من أعظم الأدعية التي يقولها المهموم فيفرج الله همه، ويقولها المكروب فيكشف الله ما به من هم. من الأدعية التي كان يحرص عليها صلى الله عليه وسلم، بل يقول أن هذا الدعاء ما أصاب عبد هم ولا غم ولا حزن فيقوله إلا كشف الله ما به وأبدله به فرحا، وهو: اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي إلا أبدل الله همك فرحا. وآخر ما أذكره من الأدعية التي كان يدعو بها النبي صلى الله عليه وسلم ويرشد إليها ويقول: ألا أدلك على دعاء لو كان عليك مثل أحد دينا لأداه الله عنك؟ فقل: اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء. وآخر هذه الأدعية ما أرشد إليه النبي صلى الله عليه وسلم حين قال: ألا أعلمك دعاء تدعو به لو كان عليك مثل جبل أحد دينا لأداه الله عنك. من منا لا يريد أن يتعلم هذا الذكر وهذا الدعاء؟ فماذا تقول؟ قل: اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. نسأل الله أن يفرج همومنا وأن ييسر أمورنا والحمد لله رب العالمين.